أهلا رجعت لكم فيديو جديد. أنا حور، واليوم راح نشوف أحدث مشترياتي من شي إن، فحطوا لايك وخلونا نبدأ. مرة متحمسة إني أفتح معاكم الأشياء اللي اشتريتها مؤخرا من شي إن. اشتريت هدايا لعيد الأضحى للكبار والصغار، بس في أشياء جديدة بشي إن مرة حبيتها ومتحمسة مرة إني أفتحها معاكم. أخذت هدايا للكبار عبارة عن مرايات بالأسماء، فجبت لكل بنت مراية باسمها. يكون الاسم مكتوب على العلبة من برا وعلى المراية من جوا. طبعا طريقة الاختيار تكون كاستمايزد، يعني لما تختارين المنتج قبل ما تحطينه بالسلة يقول لك اكتبي الاسم وحددي نوع الخط، فنوع الخط يكون باختياركم وحسب ذوقكم. مرة فخم كتوزيعات وهدايا، والجودة مرة حلوة، وحتى شكل الرسمة اللي موجود على العلبة انتو كمان تقدرون تحددونه من الخيارات اللي موجودة في المنتج. طبعا راح احط لكم كل الروابط في صندوق الوصف. وعشان نكمل هدايا البنات اخذت اكسسوارات. الاكسسوارات عبارة عن عقد وحلق، واخذت بس شكلين ما كثرت اشكال، وراح اكررهم على كل البنات، يعني يا انها تكون روز او تكون الشكل الحلقي، بس صراحة مرة حلوين ومرة كيوت. استخدموا الكود اللي اسفل الشاشة عشان يجيكم خصم على المنتجات اللي بالسلة. وكمان أخذت كروت العيودات، راح نحط ريالات في هذه الكروت، وكل كرت يجي مع الظرف عشان ندخل الكرت بالظرف. صراحة الشكل مرة مرتب ومرة فخم. وجبت هذه الأكياس عشان نجمع فيها الهدايا، وبس كذا تكون التوزيعات جاهزة. حطيت المراية والإكسسوار وكروت العيد. مرة حبيت الأكياس، تشيل أغراض أكثر من كذا كمان. بالنسبة لهدايا الأطفال راح تكون فيها حلاوة العيد. جبت هذا الخروف الصغير الكيوت، وراح أحط فيه مصاصة أو لولي بوب. صراحة الشكل مرة كيوت، مو بس للعيد، أحسها تنفع كمان توزيعات أطفال في حفلات الأطفال. مرة حلو. وكمان راح أحط في الهدايا بالونات خروف العيد، وهذا شكلها بعد ما نفختها. مرة كيوت. وجبت كمان هذه الألعاب راح أحطها مع الهدايا، حلوة للأطفال الصغار تسليهم، وسعرها مرة حلو ومناسب. وجبت هذه العلب على شكل خروف عشان أحط فيها الهدايا. تقفيلتها مرة سهلة واستخدامها جدا سهل صراحة. وهذا شكلها بعد ما قفلتها، والحين راح أدخل فيها الهدايا. حجمها ما شاء الله مرة كبير، تكفي شبسات وبساكيت، مو بس الأغراض هذه اللي جبتها. أضفت فيها اللولي بوب، أضفت فيها الألعاب وكمان البالون وكروت العيد، وحسيت إنها تشيل أغراض أكثر من كذا كمان. وبما انه عيد الاضحى جبت كم شغلة نزين فيها طاولة الاستقبال. جبت هذا عبارة عن من العايدين على شكل خروف العيد، مرة حلو.
وكمان جبت مبخرة على شكل خروف مرة كيوت، مع انها حجمها مرة صغير، توقعتها اكبر من كذا، بس كياتها مو طبيعية. وجبت لعبة سكويد جيم 2 عشان نتسلى فيها في العيد. عبارة عن مرحلة من مراحل لعبة سكويد جيم، من أحد الألعاب اللي لعبوها، وهي اللي يكون فيها عدة مراحل. أول شيء في هذه الكروت أو الأظرف اللي نحاول إنه نخليها تقلب. طبعا هذه صعبة، حاولنا نسويها لكن ما حد قدر يفوز فيها. واللعبة الثانية هي هذه الأحجار الملونة اللي نكون ماسكينها ونرفعها ونقلب يدنا ونخليها تستقر فوق كف اليد. صراحة مرة صعبة، ما قدرت أسويها، وما أعرف إذا أنتوا تقدرون تسوونها. يعني اللعبة هذه عبارة عن تحدي باختصار. واللعبة الثالثة هي عبارة عن لعبة الدوامة أو الزنبور. تخيلوا إحنا كنا نسميها زنبور وحنا صغار. قولوا لي إيش كنتوا تسمون اللعبة هذه في التعليقات، كل أحد يكتب لي إيش يسمون اللعبة هذه. طبعا حاولت إني ألف الخيط عليها وألعبها، ما قدرت، مرة صعبة. ما أعرف هي كذا تجي صعبة، ما أتذكر صراحة، لكن أهني الناس اللي عدوا المراحل هذه، مرة صعبة. واللعبة اللي بعدها هي عبارة عن الحجر هذا، نكون موقفين الحجر ونرمي عليه الحجر الثاني عشان نطيحه. أعتقد كذا حسب ما أذكر، لكنها لو كانت بهذه الطريقة فهي سهلة صراحة. وطبعا انتوا تقدرون تبحثون باليوتيوب وتشوفون طريقة لعب الألعاب كلها. وآخر لعبة هذه اللي تكون يدنا مربطة، ونحاول ان احنا نطير القطعة هذه بوحدة من الأقدام 3 مرات بدون ما تطيح على الأرض. ممكن تكون شوية سهلة أو صعبة، ما جربتها للآن. وبس والله هذه هي كل الألعاب الموجودة بالعلبة، وأنا أشوفها صراحة بتكون تفاعلية ومرة ممتعة. راح يكون الرابط بصندوق الوصف. آخر شيء أخذت هذه القاعدة للأكواب، تكون كاستمايزد، حطيت فيها اسمي حور سامي اسم القناة، وسنس 2016 اللي هو وقت تأسيس القناة. مرة حلو للكافيات والمطاعم إنهم يسووا قواعد أكواب كذا كاستمايزد، يحطونها بالمقاهي حقتهم. وكمان حتى الناس عاديين اللي زيي وزيكم يقدرون يسوونها ويحطونها في البيت. حبيت الفكرة مرة. وبس والله هذه الأشياء اللي اشتريتها من SHEIN. قولوا لي إيش رأيكم فيها، واكتبوا لي في التعليقات إيش أكثر شيء حبيتوه. لا تنسوا اللايك، ولا تنسوا تكتبوا تعليقات حلوة زيكم، واللي ما اشترك يشترك ويفعل زر الجرس. أحبكم، أشوفكم بالفيديو الجاي على خير. مع السلامة.